رجل صالح أنعم الله عليه بكل خير، ثم ابتلي بفقد ماله وأولاده وصحته، فظل صابرا سنين طويلة ما شكا إلا إلى ربه. إنه نبي الله أيوب عليه السلام، أعظم من ضرب به المثل في الصبر. أهلا بكم في حلقة جديدة من سلسلة قصص الأنبياء من قناة نور السيرة. بعد قصة يوسف عليه السلام، نعيش اليوم قصة نبي الله أيوب عليه السلام الذي ضرب بصبره المثل الأعلى إلى يوم الدين. كان أيوب عليه السلام نبيا صالحا، آتاه الله مالا وافرا من أنعام وأرض خصبة، ورزقه أبناء كثيرين وصحة وعافية، فكان من أغنى أهل زمانه وأكرمهم. وكان أيوب ينفق من ماله الوافر على الفقراء والمساكين، ويكفل اليتامى والأرامل، ويفتح بيته للضيف وابن السبيل، لا يرد سائلا ولا ينسى مسكينا. ورغم كل هذا النعيم لم يشغله ماله عن ربه، بل كان دائم الشكر، كثير الصلاة والذكر، قائما بحق الله في كل ما آتاه. ولما كان أيوب بهذه المنزلة العالية من الصلاح والشكر، أراد الله أن يبتليه ابتلاء عظيما ليرفع به درجته، ويجعله عبرة للصابرين من بعده. فقد علمنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم أن أعظم الناس ابتلاء هم الأنبياء وأهل الصلاح من بعدهم، فكلما علت منزلة العبد عند الله اشتد ابتلاؤه. فبدأ البلاء بأمواله، هلكت أنعامه واحترقت زروعه، حتى ذهب ما كان يملكه من ثروة عظيمة في وقت يسير. ثم أصابته مصيبة أعظم، فقد أبناءه جميعا في حادثة واحدة، فكان ذلك أشد على قلبه من فقد المال، لكنه لم يجزع ولم يسخط، بل صبر على قضاء ربه وقدره، وحمد ربه على ما أخذ كما حمده على ما أعطى، وما شكى حاله لأحد من الناس، بل ظل صابرا محتسبا، موقنا أن الله لا يبتلي عبده إلا لخيره. ثم ابتلي أيوب في جسده، فأصابه داء عضال استمر سنين طويلة، أضعف جسده وأنهك قوته، لكن لسانه لم يفتر عن ذكر ربه وحمده. ومع شدة مرضه ظل أيوب محافظا على صلاته وعبادته، لم يتخذ من ضعف جسده عذرا لترك حق ربه، فكان قلبه متعلقا بالله في كل حال. فنفر منه كثير من الناس خشية العدوى، وتركوه وحيدا خارج القرية، فازداد بلاؤه، لكن صبره ازداد معه رسوخا. لكن زوجته الوفية لم تتركه، بل بقيت إلى جانبه، تخدمه وتواسيه، وتعمل لتطعمه بعد أن ذهب كل مالهما، صابرة معه سنين طويلة. وتحملت في سبيل ذلك مشقة عظيمة، وعملت بيديها لتؤمن لهما طعامهما، واحتملت نظرات الناس وإعراضهم، فلم تتزعزع وفاؤها لزوجها يوما. ومرت السنون طويلة، وأيوب على حاله صابر محتسب، لا يفقد الأمل في رحمة ربه، ولا يظن به إلا كل خير، رغم طول البلاء وشدته. حتى إذا اشتد به البلاء غاية الشدة، رفع يديه إلى ربه بدعاء قصير وجيز، ما شكى فيه إلا إليه، وذكر أن الضر قد بلغ منه مبلغه، وأن الله أرحم من رحم. فلم يخب رجاؤه، فاستجاب الله دعاءه فورا، وأمره أن يضرب الأرض برجله، فإذا بعين ماء عذبة تنبع أمامه. فاغتسل أيوب من ذلك الماء وشرب منه، فبرأ جسده في الحال، وعادت إليه عافيته وقوته بعد سنين طويلة من المرض. ثم رحم الله صبره الطويل، فرد عليه أهله، ورزقه من المال والبنين مثل ما فقد وأكثر، رحمة منه وتكريما لصبره. وكان أيوب قد حلف في أثناء مرضه يمينا، فجعل الله له مخرجا رحيما ليبر يمينه من غير أن يؤذي أحدا، فكان في ذلك لطف إلهي آخر. وصار صبر أيوب عليه السلام مضرب المثل في اللغة العربية، فيقال لمن اشتد صبره على البلاء صبر أيوب إلى يومنا هذا. في قصة أيوب عليه السلام دروس عظيمة، أن الشكر في الرخاء يستلزم الصبر في البلاء، وأن الله لا يضيع صبر الصابرين، وأن الفرج يأتي ولو طال الزمن. ومنها أن أقصر الدعاء قد يكون أعظمه أثراً إذا خرج من قلب صادق مخلص، فقد استجيب لأيوب في الحال. في الحلقة القادمة من قصص الأنبياء نعيش قصة ذي الكفل عليه السلام،
تابعونا لكل جديد، والسلام عليكم.